السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كما عودناكم اليوم راح ندير لكم جولة على les porte-chaussures، وان شاء الله يكونوا ينالوا الاعجاب كما عودتكم دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم les porte-chaussures اللي صارت عليهم طلبيات في محل اثاث ثقة. اثاث ثقة جابتها لكم هاي في ال trois portes اللي خرجت، الله يبارك خوتنا، فيها trois portes ouvrantes plus un tiroir. خوتنا حاجة من نوع رفيع. درنا لها قاع زوج جاية بال noir، هنا درنا فيها ثلاثة les étagères في ال deux portes. خوتنا la finition هذه حاجة تعرفوها في محل اثاث ثقة. خوتنا حنا la base تاعنا هذه هي la finition، وان شاء الله جميع المشاهدين تاعنا ولا الزبائن يجوا يشوفوا في المحل ويقولوا تبارك الله على كل حال. خوتنا كما عودناكم هذه ال porte-chaussures مخدومة كاع bois hêtre، les montants تاعها كاع bois hêtre. هنا درنا لها قاع زجاجيه في ال noir، هنا ثاني كذا les montants ثاني كاع bois hêtre، حاجة من نوع الرفيع. خوتنا السعر تاعها اللي دايرينو 4 ملايين و200، فيه النقل والتركيب حتى باب الدار. بعد ما شفتو الاولى نروحو لل deuxième. خوتنا ال deuxième هذه في ال motif واحد اخر، toujours في ال trois portes. هنايا تلفت خيرك، يلا خوتنا شوفوا درنا لها هنا un tiroir toujours هنايا تركيه. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir، les montants تاعها مخدومين كاع bois hêtre، la finition حاجة من نوع رفيع. خوتنا هذه بعد ما شفتوا الاولى بال marron بال flammage، هذه في clair بال flammage. خوتنا شوفوا الله يبارك، toujours هنايا ثاني les montants تاعها يخدموا كاع bois hêtre، والسعر تاعها كذا ومثل 4 ملايين و200 بالنقل حتى باب الدار ان شاء الله. خوتنا نزيدو نروحو نشوفو موديل واحد اخر، هذا troisième modèle ثاني toujours bois hêtre. درنا له هنايا trois portes ouvrantes plus un tiroir finition. واش تشوف من برا تشوف من الداخل خوتنا، هاي لكم وتلفت خيرك يلا. و toujours les montants تاعها يخدموا بال bois hêtre finition. هذه حاجة على كل حال ان شاء الله حنا ما نخيبكمش الامل تاعكم، ماذا بينا حنا اللي يجي المحل ان شاء الله يروح من عندنا فرحان. خوتنا هذا ثاني toujours قاعة زجاجيه في ال noir، les montants تاعها يخدموا كاع ثاني bois hêtre، حاجة من نوع رفيع. خوتنا ثاني السعر تاعها كذا ومثل دايما 42 بالنقل حتى باب الدار ان شاء الله. خوتنا نزيدو لكم deux modèles واحد اخرين، هذه في ال deux portes، ال deux portes كذا ومثل هنا la série تاعها série 10، فيها deux portes ouvrantes، فيها 4 les étagères plus un tiroir. و la finition في محل اثاث ثقة هي la base تاعنا، هذه هي la finition. خاوتنا السعر تاعها اللي دايرينو 3 ملايين و200. زيدو شوفوا موديل واحد اخر خاوتنا، هاي بعد ما شفتو trois portes نزيدو نروحو deux portes. هذه عندي trois portes تاعها، عندنا deux portes تاعها خاوتنا ثاني خدمة الله يبارك، فيها deux portes ouvrantes plus un tiroir. Les montants تاعها يخدموا كاع bois hêtre finition وحده الله يبارك. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir، toujours les montants يخدموا بال bois hêtre و finition وحده خوتنا، والسعر تاعها رانا دايرو 6 ملايين و200 بالنقل حتى باب الدار. خوتنا دوك نزيدو نضربو جولة ونزيدو نوريكم كاع واش عندنا les porte-chaussures وان شاء الله يكونوا نالوا الاعجاب. لكم هذا الموديل ثاني حاجة من نوع رفيع، مخدومة مرفوده على الارض، فيها pied gazelle toujours تخدم في ال bois hêtre. درنا لها deux portes ouvrantes plus un tiroir. هنا قاعة زجاجيه في ال noir، les montants تاعها كاع bois hêtre، la finition وحده خاوتنا، والسعر تاعها ب 3 ملايين و200 بالنقل حتى لباب الدار. خاوتنا ان شاء الله. نزيدوا نوريكم او موديل واحد اخر وان شاء الله ينال الاعجاب. خوتي خواتاتي نزيد نوريكم موديل واحد اخر، موديل هذايا في محل اثاث ثقة كاين موديل و le choix ليكم. خاوتنا هذه ال porte-chaussures ثاني فيها deux portes ouvrantes، فيها ثلاثة les étagères، تلفت خيرك يلا، toujours تخدم toujours بال bois hêtre. هنا قاعة زجاجيه في ال noir، حاجة من نوع رفيع. بعد ما شفتو بال pied gazelle، هذه style huit filets، حاجة الله يبارك خاوتنا. والسعر تاعها دايرينو ثاني 3 ملايين و200 بالنقل حتى لباب الدار. نزيدو نوريكم موديل واحد اخر، هذا الموديل اللي خرج تحفة ثاني الله يبارك في ال deux portes finition. هذه حاجة تعرفوها الله يبارك، درنا deux portes ouvrantes، toujours تخدم في ال bois hêtre. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir، plus deux tiroirs هنا خاوتنا هاوليكم، فيها design شباب بزاف خاوتنا. بعد ما صارت الطلبيات على porte-chaussures، اثاث الثقة خمت في المشاهدين تاعها والزبائن تاعها ووفرناها لكم وجبنا لكم les porte-chaussures وعندكم كاع les choix من 3 portes حتى les 2 portes خاوتنا. وان شاء الله كما عودتكم دائما ان شاء الله نكون خفيف عليكم. وش نقول لكم خاوتنا؟ نقول لكم بعد الكلام كاين سلام.